عسلامة للديفلوبر، معكم حسام دليعي ابلكيشن ديفلوبمنت ليد في انطلاق. في الفيديو هذه باش تعلموا كيفاش نجموا نفيريفيو الكونكتيفيتي انترنت مع لي زابليكاسيون زامارين فورمز. دونك السيناريو هذا امبورطون وقت اللي عندي اون ابليكاسيون تكونيكتي على الانترنت وتحب تاخذ دي زانفورماسيون ولا دي دوني اللي يجيو من الانترنت كسوا من الباز دوني ولا من ان ويب سيرفيس. دونك لي زانفورماسيون هذوما اذا كان الابليكاسيون تحاول تكونكتي على ان سيرفيس ويب مي ما فماش كونيكسيون انترنت، دونك تنجم الابليكاسيون تكراشي على خاطر الاتش تي بي كليون باش يصنع ان الاكسبسيون هذه اذا كان ما تصير لهاش الهاندلينغ وسط الكود نتاعي، دونك تنجم الابليكاسيون تاعي تكراشي. دونك حاجه من المستحسن على الاخر انه نفيريفيو اسكو الديفايس كونكتي على الانترنت قبل ما نعملوا لي زابيل اتش تي بي. دونك باش تعلموا كيفاش نعملوا لي زابيل اتش تي بي وننفورميو ليوتيليزاتور اسكو عنده الكونكتيفيتي ولا لا. دونك باش نستعملوا ان بلاجين هذايا موجود sur انترنت، سي ان بلاجين اوبن سورس، دونك على السيت هذايا على الجيت هاب موجود، والبلاجين هذايا اللي ديسپونيبل سو فورم دان نوجيت باكيج. دونك يسهل لنا كيفاش ننتجريوه في وسط لي زابليكاسيون تاعنا زامارين فورمز. اوكي دونك خلينا نستعملوا البلاجين هذايا. دونك لهنا عملت ان نوفو بروجي زامارين فورمز، دونك عملت فايل نيو بروجيكت. فايل نيو بروجيكت اخترت فيجوال سي شارب اللانجاج باش نخدم عليها، كروس بلاتفورم اخترت تمبليت بلانك زامل اب. اوكي دونك تاني السوليسيون هذه اللي فيها البروجي دونك كونكتيفيتي ديمو بورتبل. دونك على البروجي هذايا مع البروجي هذايا فما دوتر بروجي للاندرويد للاي او اس للويندوز، ونجم نكتب الكود يونيك لكل بلاتفورم. دونك اول حاجه باش نعملوها اليوم باش ننتجريو البلاجين للكونكتيفيتي. البلاجين هذا باش ننتجريه في وسط السوليسيون تاعي زامارين فورمز. دونك باش نمشي للسولوشن رايت كليك نعمل مانج نوجيت باكيجز فور سولوشن، لهنا نمشي للبراوز جو ماسيور اني لهنا اخترت نوجيت دوت اورج، ولو على البلاجين دونك اسمه بلاجين دوت كونكتيفيتي. اوكي دونك هذا البلاجين زام دوت بلاجين دوت كونكتيفيتي. باش ننستالي البلاجين هذا في اللي بروجي زامارين فورمز كلهم. دونك نعمل انستال. اوكي دونك الانستالاسيون تاع البلاجين هذا باش تزيد لي دي ال ال في وسط كل بروجي. لهنا دونك باش يزيد دي ال ال في البروجي البي سي ال، في البروجي الاندرويد الاي او اس، في اللي بروجي ويندوز. دونك اون فوا انستالينا البلاجين دونك شوفوا لهنا زادوا لي دي ال ال بلاجين دوت كونكتيفيتي في البروجي البي سي ال وكيف كيف في اللي بروجي اندرويد. دونك انا عندي هنا بلاجين دوت كونكتيفيتي كيف كيف في اللي زوتر بروجي اي او اس اي ويندوز. دونك تو باش نستعملوا البلاجين هذا باش نفيريفيو اسكو لوتيليزاتور كونيكتي للانترنت ولا لا. دونك دي بريفيرونس اون فيريفي الكونيكسيون انترنت في الديماراج نتاع الابليكاسيون والا قبل ما يصير اي ابل اتش تي بي. دونك معناتها هنا اذا كان عندي في المين بيج نحب نعمل ان ابل اتش تي بي، دونك قبل ما نعمل لابيل ستادير وقت ما نفيشي المين بيج وقتها نحب نفيريفي كونكتيفيتي انترنت. دونك على هذاك باش يجي الكونستركتور نتاع المين بيج باش نصنع ان ميثود باش نسميها تشيك كونكتيفيتي. دونك باش نصنع الميثود هذيا. الميثود هذيا الرول نتاعها elle va vérifier est-ce que l'application connectée à internet. دونك comment elle va vérifier؟ دونك باش نستعملوا البلاجين اللي انستاليناه. دونك باش نستعملوا l'objet cross connectivity. دونك مع l'objet cross connectivity اللي هو موجود في وسط namespace plugin dot connectivity. لهنا namespace انا تزاد لي اوتوماتيكمون على خاطر اني نستعمل في الاكستنسيون ريشاربر، مي بالنسبه لكم اذا كان ما تستعملوش الاكستنسيون ريشاربر باش تزيدوها مانيوالمون using plugin dot connectivity. دونك cross connectivity current is connected. دونك هذه هي البروبريتي اللي حاجنا بها اللي تعطيني الانفورماسيون اسكو الديفايس اللي نخدم عليه كونكتي على الانترنت ولا. دونك is connected. دونك فما دوتر بروبريتي ولا دوتر فونكسيوناليتي تنجمو تستعملوهم is reachable is remote reachable connection types bandwidth. فوالا احنا حاجتنا is connected. دونك باش ناخذ الفاليور بتاع is connected باش نحطها في variable
نسميها is connected type variable boolean. بعد je vérifie على is connected. donc إذا كان l'utilisateur ولا إذا كان الديفايس نتاعي connecté à internet is connected égale true. donc je vais afficher في l'interface راهو l'utilisateur راهو connecté. ok. donc باش نافيش في الانترفاس باش نمشي للمين بيج بوان زامل جوست لهنا باش نزيد ان لابيل. اللابيل هذا باش نسميه x.name connectivity label par exemple. ok. donc connectivity label.text. donc إذا كانوا connected باش نقولوا you are connected to the internet smiley. sinon إذا كانوا مش connected l'utilisateur donc في الelse لهنا else شنو معناتها عندي l'utilisateur is connected الvaleur is connected égale false. ok. donc في الelse connectivity label باش تولي فيها donc un text you are not connected to the internet لهنا مش سمايلي. فوالا دونك هذا الديمو اليوم. دونك إذا كان الابليكاسيون تاعو هذه خدمها على ديفايس دونك باش نخدم الابليكاسيون ديجا انا حضرتها من قبل. دونك جوست باش نبارتاجي الابليكاسيون. دونك لهنا عندي اول ما نخدم الابليكاسيون دونك باش يظهر لي الميساج you are not connected to the internet. علاش؟ على خاطر لهنا مانيش كونكتي الواي فاي ولا مانيش كونكتي على 3 جي. اوكي. بار كونتر اذا كان توا جو مي كونكت على الواي فاي دونك اون فوا توا وليت كونكتي دونك اذا كان نعاود ريستارتي الابليكاسيون دونك باش نحبسها ونعاود نريستارتيها دونك اب 5 voilà. donc توا il me dit donc you are connected to the internet. donc là j'ai pu vérifier est-ce que l'utilisateur نتاعي il est connecté à internet ou non. voilà. donc merci bien.